طلقها زوجها وسلب منها أطفالها، فأخذت تفعل المستحيل لإعادتهم إلى أحضانها. فأتتها فكرة جهنمية، تنكرت وذهبت لتشتغل سكرتيرة عند زوجها، فأغرم بها، أحبها وطلب يدها للزواج، فقالت: أعطني بعض الوقت حتى يتعود أبناؤك علي. فأصبحت تصطحبهم معها كل يوم إلى أن تعلقوا بها جدا، وهذا ما أسعد والدهم وقرر أن يعجل بالزواج، فوافقت بشرط أن يكون مهرها بيت ومبلغ مهم في البنك تضمن به مستقبلها. وفي يوم الزفاف